اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا محيي يا مميت، يا مبدئ يا معيد، يا من له الأسماء الحسنى والصفات العلى، نسألك اللهم بكل أسمائك ما علمنا منها وما لم نعلم، وباسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استشفيت به شفيت، أن تشفي الأرحام، أن تشفي الأرحام من كل سحر ومن كل عقد فيه، أن تشفي الأرحام من كل الأسحار والعقد، ومن كل سدد ومرض، ومن كل سدد ومرض، وعين وحسد، وعين وحسد. اللهم ابطل سحر الأرحام، اللهم ابطل سحر الأرحام، اللهم ابطل كل سحر في الأرحام، اللهم ابطل كل سحر على الأرحام، اللهم حل عقد الأرحام كلها، اللهم حل عقد الأرحام، عقد الأرحام، عقد الأرحام، اللهم ابطل سحر العقم، اللهم ابطل سحر العقم، اللهم ابطل سحر العقم، اللهم ابطل سحر إسقاط الأجنة، اللهم ابطل سحر إسقاط الأجنة، وقتل الأجنة، وقتل الأجنة، وقتل الأجنة، اللهم ابطل سحر النزيف، اللهم ابطل سحر النزيف، اللهم ابطل سحر النزيف، وكل سحر معقود، وكل سحر على المبايض عقدوه، وكل سحر على المبايض وأعناق الأرحام عقدوه، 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 ربطوه، ربطوه، ربطوه. اللهم حل عقد الإجهاض والإسقاط، اللهم حل عقد الإجهاض والإسقاط، اللهم حل عقد الإجهاض والإسقاط. اللهم اخرج كل عين قديمة في الأرحام استقرت، اللهم اخرج كل عين قديمة في الأرحام استقرت، في الأرحام استقرت، للأجنة سقطت، للأجنة سقطت. اللهم اخرج كل عين حاسدة حاقدة، حاسدة حاقدة، من إنس أو جان، من إنس أو جان، من إنس أو جان. اللهم احرق واقتل من سكن الأرحام والعورات، اللهم اخرج من سكن الأرحام والعورات، اللهم اهلك سكن الأرحام والعورات، اللهم اهلك من سكن الأرحام والعورات من عاشق الجان، من عاشق الجان، من عاشق الجان، من عاشق الجان، وخدام السحرة، وخدام السحرة، وخدام السحرة، وخدام السحرة. اللهم اخرجهم من الأرحام وسائر الجسد، وسائر الجسد، اللهم اخرجهم من الأرحام، اللهم اخرجهم من الأرحام وسائر الجسد بعزتك وقوتك وقدرتك. اللهم هب لها من لدنك غلاما زكيا، اللهم هب لها من لدنك غلاما رضيا، هب لها ذرية طيبة، هب لهم ذرية طيبة، إنك سميع الدعاء. اللهم قر نفسها، اللهم قر نفسها وعينها ببنين وبنات، ببنين وبنات، واشفها أنت الشافي. اللهم أصلحها لزوجها، اللهم أصلحها لزوجها، وأصلح زوجها لها، اللهم أصلح ما بينها وبين زوجها، اللهم ألف على الخير قلوبهم، اللهم ألف على الخير قلوبهم، اللهم ابطل سحر تفريق الأزواج، اللهم ابطل سحر تفريق الأزواج،
اللهم اجعل في سحر تفريق الأزواج زيادة في المحبة، زيادة في المحبة، زيادة في الألفة والمودة. اللهم ابطل ما صنع السحرة، اللهم ابطل ما صنعوا، اللهم ابطل ما جددوا وعقدوا وربطوا، اللهم ابطل ما عددوا ونوعوا عليهم من أسحار. اللهم ابطل أكبر العقد وأصعب العقد وأقوى العقد. اللهم ابطل كل عقدة تفرعت منها العقد، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم أنت المستعان وعليك التكلان، دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك على كل شيء قدير.